خبز الملوك. ديري شوية تاع الماء باش يجي شوية محمر وفشفش. كي راكم دايرين يا العميرات ديالي؟ كي راكم خوتي؟ لاباس؟ مريحين شويه؟ والله يا اختي حنا في هذه الساعة نحمده ونشكره. يلا اختي، هذه العشية وغادي ان شاء الله باذن الله ندير معاكم عشيوه كما يبغي الخاطر. راكم شايفين الوصفات تاع ام جنه، يا سلام، ما نقولكمش. شوفوا خواتاتي، هنا عندي 2 كيلو تاع فرينه. ديري الملح اختي، حاولي على صحتك الزينة باش تقعدي صغيرة وشابه. نديرو واحد الربع مغارف نتاع الحريره مكبرات. بسم الله، الماء تاعك وندهي. يلا هي نلمو خواتاتي بهذه الطريقة ونخليوها هي خمر 30 دقيقة ولا 20 دقيقة على حسب الحرارة اللي تكون عندك في المطبخ. نديرو قطيرات تاع الزيت هنايا، ها نديرو قطيرات تاع الزيت كيما هكا غير باش ما تلصقناش ال sachet من الفوق. يلا هكا انا نقطعها كيما هكا، ما تكونش عندي كبيرة. هي ونلم العجين كامل ها بهذه الطريقة هذه. راني جاياتك. بسم الله. عندي داك اللي يحمي الماء، بس انا مازال باقية العادة تاع اختي تاع بكري، خصني نتطور شوية. مازال عاد نحمي الماء في البقريش ومازال نشعل النار. يا ام جنة، الناس كاع تطورت وانتيا قعدتي مع البقريش. يا اختي الله يخلينا في صباغتنا، الله يخلينا في صباغتنا يا الزينة يا الحلوة. الوصفة الثانية مع ام جنة. اعزائي المشاهدين واعزائي المشاهدات، اليكم الوصفة الرائعة الخيالية اللي ما تخيليهاش في راسك واش هي. ما نعرف اختي لا ديريها ولا لا. راني جاياتك، حطي راسك معايا في الوصفة تنجح لك. حطي راسك بالوصفه تنجح لك يا لالا. الا حطيتي راسك معايا ما غاديش تنجح لك. والوصفه هنا بدون كلام اختي، الهضرة قليله. بسم الله. شوف اختي، هاد الوصفة غادي تشكرني عليها، على بالي غادي تشكرني عليها. حطي شوية تاع الزيت، قزبر والثوم والبصله. وصفه تاع كفته بالروز. يلا هنايا نحطو هكا القليل، ونحطو شوية تاع الثوم. عندي كركم، عندي les épices كفته، وعندي راس الحانوت، وعندي سكنجبير، وعندي الفلفل الاحمر والفلفل الكحل والملح. نحطوهم هنايا. بسم الله. شوية تاع les épices كفته، ها شوية راس الحانوت، السكنجبير، ونخلي الحشوه فلفل احمر وندير الفلفل الاسود والكركم، ونخلي هذا القليل باش نديرو في الحشوه ديالنا. ها اختي، وهنا ندير الملح. وصفه قلت لكم خيالية يا اعزائي المشاهدين والاحباء. عندي sauce tomate، ها هي sauce tomate نتاع ليدل اللي قالوا لي في ال commentaire ورينا sauce tomate تاع ليدل. ها هي وين. يلا بسم الله. نص غرفيه تاع الماء. هنايا عندي زيتون، ها هو الزيتون يا اختي. شوفي غادي نديرها بسم الله هنايا. او دروك يا اختي العزيزة ويا الغالية، نجيب واحد الاناء هكذا. شتي الروز؟ ها وين الروز، غادي نغسله ونرجع معكم. هنا يا اختي راني غسلته، ها هو بسم الله. غادي نديرو هذا الثوم اللي يقعد والقزبر والبصله هنايا. غادي نديرو العطور والملح اللي بقات. كفته غادي نحطها هنايا، عندي رطل كفته العز، هاي بسم الله. غادي ندير لها كيما هكذا، غادي كامل نعجنه هنايا، بقى فيها كلشي، العطور، البصله، الثوم، كلشي. وغادي نديرها هنا بسم الله. يلا هي معايا، تقدروا ديروها كيما هكا خواتاتي، ها نديرها كيما هكا بهذا الشكل هذا، نخدموها كامل بهذا الشكل هذا طويل. ها ما نديرهاش خواتاتي اليوم، ما غاديش نديرها، نديرها كيما هكذا. Voilà خواتاتي، هنايا غادي بسم الله غادي ندير الماء هنا، نمرق الماء. Voilà تقلع حش شوية وندير لنا الماء. Voilà غادي نجهد لها ونغطيها ونمشيو نديرو الرز تاعنا خواتاتي الغاليين. هنايا بسم الله ها هو العجين، شوفوا ها هو العجين خواتاتي. هنا ماشي نعاودو العجين بسم الله، بقاو نديرها بهاد الطريقة هذه. ها. ديروها كيما هكذا، تبغوا تكوروها، تبغوا ديروها كيما هكا. ها voilà اختي العزيزه، ها ديروها بالشكل هذا صبيعات. واحد الروز يجي يا سلام سلم. يلا اخواتاتي. هذه الاكلة تجي رائعة اكثر من رائعة يا اختي الزينة يا الحلوة. شتي اختي؟ voilà يا خواتاتي راكم تشوفوا الكفتة، هيا نبقاو نحطو هنا بسم الله. voilà هنايا ها الصبيعات ديال الكفتة درنا، ها نقصوا المقاس خواتاتي باش هكا الروز خص يطيب على خاطر خاطرو. ها هو العجين. ها هنا جبت الماء السخون، ها هو الماء دافي هنايا، خصوش يزيد يخمر. ها شوفي ها هو خامر هنايا. voilà نديرو الماء هكا ونعاودوه، نخليوه 5 دقائق ونقطعوه. السميد الرقيق، وهنا عندي العجين خليته يريح واحد 10 دقائق، كي عاودته 10 دقائق. نجمو ديرو شحال من مرة هكذاك، هاد المرة غادي نعاوده، غادي نقطعها معاكم. يلا ديروا الماء سخون هكذا ونمشيو بسم الله، نرفدو كيما هكا من طرفها، نرفدو كيما هكا خواتاتي ونقطعوها هكا العجين تاعنا. شفتوا؟ حيدوا هذه منا ونجيب لكم هذه منا باش تشوفوا، باش ما تبقاوش عليا ما شفناش يا ام جنة ما شفنا والو. نقطع بهذه الطريقة هذه غير باش ما نطولش عليكم اخواتاتي. هنايا بسم الله نردو كيما هكا ونديرو ليه شوية تاع السميد. انا خواتاتي العزازات هنا نجيبو ونقطعوها ها هكا. لا والله غير باش ما يتعبنيش نديرو هنا باش خف خف. يلا هنا شوفوا العجين كي تشوفوه يطلق البواق عرفوه باللي خفيف خواتاتي بزاف. ومن بعد اخواتاتي نضربهم. نقرصوها شفتوا هكا ديروهم هيا. نعاود نقرصو هذه خواتاتي هكا. شفتوا voilà خواتاتي خليها طيب غير على خاطرها. voilà خواتاتي غادي ان شاء الله منا 5 دقائق ولا 6 هيا نكوماسيو هنا ان شاء الله باذن الله نخبزوها. ها هو voilà خواتاتي شفتوا كي درت لهم هنا باللوز، كاع غادي نديرهم باللوز اليوم. جا في خاطرنا الخبز تاع اللوز اخواتاتي. ان شاء الله باذن الله نشارك معاكم، تمشيو معايا للجرده. يا الله يا الحبابات يا خواتاتي يا العزازات يا الغاليات، نروحوا هنا نوريكم واش غادي نديروا هنا بسم الله. هنايا يلا خواتاتي العزازات عندنا هنا الماء، هنا الماء دافئ هكذا. شوفوا عندي شوية تاع اللوز اخواتاتي، انا عندي اللوز. روحي هنايا الغاز راه سخون، نمشيو نديرو بالطريقة هذه، الطريقة ونعصروا على اللوز تاعنا. voilà خواتاتي يقول له خبز الملوك، ديري شوية تاع الماء باش يجي شوية محمر وفشفش. voilà يلا ندخلوا الاولى بسم الله. الحاجة اختي اللي قلتي لي يا ام جنة توحاش الخبز تاعك، روحي بسم الله. الصينية ديالنا راه حامية، نديروا لها voilà نكحزوها كيما، نعاود نديرو اخرى كيف كيف. هي هكا تدوروا عليها. نديرو واحد الثقبه هكذا، لازم راكم مع الشهر ام جنة. ما تنساوش ال j'aime. ما تقوليش عام جنة عجبني كلامك وجاني حلو والتهيت بكلامك الزينة الحلوه. الله يحفظك اختي، ديري لي j'aime، جميلي لي شويه، ديري لي j'aime. ديري هنايا الماء، كثري الماء. يلا هنا بسم الله. اوه يا سي محمد غادي يجي شابه هذا الخبزه. يلا هنايا بسم الله، استني نجبدوها شويه. ها voilà، يلا يا نتلاقاو منا. شحال من مرة يقولوا لي خواتاتي العزازات والغاليات: يا ام جنة كي تدخلي الخبز ما راكش تقولي لنا على الساعة شحال يقعد الخبز في الكوشة. يقعد ربع ساعه، 14 دقيقة حتى 15 دقيقة على حسب الغاز وين يكون. كما انا يقدروا يقعدوا لي 15 دقيقة parce que هنا كاين الريح، كاين الجو، راكم شايفين الجو اختي راها مع النجوم. هذيك هي، شوفوها الليل الليل والليل والليل. يلا خواتاتي العزازات الغاليات، بسم الله ما شاء الله. سخونين خواتاتي، سخونين خواتاتي، سخونين. شوفوا هنا، شوفوا هنا خواتاتي. شفتوا؟ يلا خواتاتي، يلا طفي الغاز السي محمد، طفي الغاز قدامك هكا باش نقدروا نوريو لخواتاتي الغاليات والعزازات. شوفوا هذه بغاها السي محمد طايبه، بغاها السي محمد اختي الخبز طايبه. اليوم راني ها بغاها كيما هكذا حمراء. يلا هنا هنا هنا. اش رايكم في الخبز تاع ام جنة؟ اش رايكم الخبز تاع ام جنة؟ سخون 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 اخواتاتي. شوف شفتوا اختي، يا سلام يا سلام يا سلام، حقني حقني خواتاتي الله غالب. شوف هنا واحد، شوفوا يا سلام، اليوم يحلى الكلام. شوفوا الخبز، شوفوا الخبز. يلا خواتاتي مع حلويزه هنايا ندوق معاكم. بسم الله بسم الله يا ربي. الهربه الهربه، يلا معايا. راكي حاضرتنا. بسم الله. الخبز اختي، شوفي الخبز، شفتي ما شاء الله الخبز، شوفي الخبز. تفضلي بسم الله. شوفي بالزيتون والكفته والخبز تاع الدار. شتي يا اختي وريتها لك، ما تقوليش يا ام جنة ما وريتنيش. شوفي يا اختي، شوفي يا سلام يا سلام على هذه الاكلة ولا في الاحلام. شوفي اكله اكثر من رائعة، اكثر من رائعة. على بالي بلي شتيتي هاد الماكلة تاع ام جنة. يا سلام كفته، شوفي ولا في الاحلام. شتي يا سلام، والله غيندوق معاكم. جات فوق الروعة، وما الخبز باللوز، ويا سلام على الخبز باللوز كاجه. ندير ساندويتش. بسم الله. شهيتك في الجنة. ومع السلامة اختي، ونمشي ندي السي محمد، نقعدوا انا وياه متوانسين على هذا الطبسي مع وليداتنا. خليتك اختي بخير، غدوه ان شاء الله نشوف الا كنت قاده ندير معاك فيديو، الا ما كنتش قاده خليتك الراحة اختي، غير غدوه ان شاء الله. اللهم احيينا ان شاء الله الى ربي كتب. مع السلامه.